مجبرة باش نتزوج ويكون واحد من الوسط الفني، حتى كان هو متزوج. الا واذا كان عندك القرار هذا ما يسالش. مجبرة. اي ما يسالش. هيا مثلا فوزي بن قمرة. تحب تاخذ فوزي بن قمرة؟ قلت لي مجبرة خاطر يعجبني أخلاقه، ويعجبني الراجل في نوعية فوزي بن قمرة، محلاه، يخاف ربي، دمث الأخلاق، نحسه محلاه. تأثرت عليه بعد ما خرجوه من برنامج لا ما نتأثرش عليه، ما عليه. فوزي ديما مكانه محفوظ، وديما بقيمته، ديما بقدره، ديما باحترامه.